واخيرا وصفه الكريب الصحي اللي ناكلوه ضميرنا مرتاح، بلا دهون بلا سكر بلا دقيق بيض. بلا ما نحتاج نشكرو لكم، راه داوي على راسو، كيجي بحال ديال المحلات الكبرى، خفيف واحد المذاق راه ما يمكن. تجربوه وردوا عليا الخبار، والاهم انه ناجح. ندوزو للمكونات. غنحتاجو جوج ديال البيضات، جوج ديال les sachets ديال الكاكاو، sirop d'agave تقدروا تستعملوا العسل والحليب ودقيق القمح الكامل. هذا راه فيه النخاله الرقيقه، الفرينة البلدية يعني، هادشي اللي قصدت. صافي، كناخذوا البيض، كنزيدو sirop d'agave، الكاكاو، تقدروا ديروا حتى ديال العبار، ديروا جوج معالق كبار. كنزيد الفانيليا، ما ديروش السكر، ديروا النكهة اللي بلا سكر. وانا كنزيد الدقيق وانا كنحرك. غادي نحتاجو كاس ديال الدقيق يكون عامر مزيان. صافي، كنحرك مزيان، تقدروا تستعملوا الخلاط الكهربائي. صافي، وندوزو نطيبوهم شي بقيله اللي ما كتلصقش. شوفوا كيفاش كيجيو، راه كيجيو خطيرين، كيجيو مقرمشين ورطبين في نفس الوقت، راه واعرين واعرين. يجربوهم وردوا عليا، والاهم انهم خفاف مع ديك ال sauce chocolat صحيه، يا سلام، فين يبان شي كريب عادي. المهم صافي، كنستمر بنفس الطريقة. هنا بغيت نخليكم مع la vidéo باش تشوفوا النتيجة بعينيكم، ما بغيتش نقطعها. بانوا لي الفقاعات، كنقلبها باش طيب حتى من الجهة الاخرى وما تقصحش لنا بزاف. صافي، كناخذهم فاش كيساليو كنديرهم في واحد الزيف مباشرة باش يبقاو رطبين وزوينين. اختاريت نزينهم بالنوتيلا اللي صايبت معاكم في la page انستغرام، الا بغيتوها نحطها لكم هنايا. وزدت معاها البنان وشوية ديال الغرانولا من الفوق. تقدروا تزينوهم باش ما بغيتو، طبعا التزيين كيبقى اختياري. صافي، وزدت عليهم ال sauce chocolat اللي درت فيها الشوكولا من نوعية جيده، ضروري يكون 70% ديال الكاكاو فما فوق، ومعاه شوية ديال الحليب. وبالصحه والراحه. الا عجبتكم الوصفة ديال اليوم ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة وتخليو لي تعاليقكم الزوينة باش تشجعوني ونجيب لكم مازال وصفات جديدة صحية. تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.